بطيخ بطيخ، الكيلو ب5، الكيلو ب5، الكيلو ب5 يا بطيخ. الله يخليك خبي لي هالتليفون عندك، الله يخليك. ليش بدي خير شو في؟ معلش يا عمو، خبيه بعدين بحكي لك. طيب ما في مشكلة. طيب فهميني خير شو في شو في؟ خبيني عندك يا عمو، خبيني عندك. حرام عليك، روحي وقفيني، روحي وقفيني تخبي. ايه بطيخ. السلام عليكم اخي. وعليكم السلام ورحمة الله. شفت شيء من مرقت من هون من هون بإيدها موبايل؟ لا والله يا اخي، تشتري بطيخ؟ كويس كثير، بيعجبك كثير. لا لا ما بدي بطيخ، انا اكيد ما شفت حدا. لا لا. ايوه ماشي، يعطيك العافية. الله يعافيك اخي، الله يعافيك. راح عمو راح. لك ايه راح؟ تعي. راح راح اكيد. ايه تعي تعي يا عمو راح خلص. لحظة بس يا عمو. تفضلي يا عمو، هذا تليفونك. شكرا كثير لك يا عمو، شكرا كثير. عفوا يا عمو، بس ممكن اسألك سؤال؟ تفضل يا عمو. نفهم يا عمو انت ليش هربانة من هالزلمة وحاطة تليفونك عندي وخبيتيه؟ حقلك يا عمو، بس بتساعدني؟ ايه بساعدك يا عمو، لكن رح اساعدك. عمو هذا حرامي كان لاحقني بده يسرق تليفوني. ايه يا عمو كملي كملي. يا بنت يا بنت، هذا الجوال إلك؟ شو نوعه؟ بس تعي بس فرجيني اياه. وينك؟ وينك يا بنت؟ تعي بس فرجيني اياه. وينك؟ تعال اقول لك وينك يا بنت؟ يا بنت بس وقف شوي. أنا اخبيه عندك. عادي يا عمو، ما في مشكلة، ما في مشكلة خلص. الحمد لله انه تليفونك وصلك، بس خبيه، لا تعرفي بايدك هيك، ما بيصير. تمام يا عمو. يلا عمو السلام عليكم. وقفي يا بنت وقفي. وين رايحة بنص الليل؟ ورجع بيسرق منك التليفون، شو عم تعملي انت يا عمو؟ شو بدي اسوي يا عمو؟ بدي اروح على البيت، والله اهلي بدوروا علي. لا يا عمو خلص خلص وقفي، انا رح وصلك. رح هيفر البطيخات هون، ما رح ينسرقوا. رح ارجع. انت بيتك قريب من هون؟ ايه يا عمو. طيب يا عمو تعي قولي لي وين بيتك؟ هنيك بهديك البناية. طيب تعي تعي. يا عمو وين بيتك؟ هون. وين بيتك؟ لا لا نص ساعة بكون عندك السيارة. السلام عليكم. وعليكم السلام، كيفك؟ برجع بحكي معك. انت والدة لهالبنت؟ خير بنتي شو في؟ بابا هذا الزلمة انقذني من السرقة، كان تليفوني بده ينسرق هو انقذني. جد عم تحكي؟ كتر خيرك يا اخي. ولو يا اخي ما عملت غير واجبي، بنتك مثل اختي. فيك تقبل هالهدية مني؟ كرمال شهامتك ورجوليتك بس. لا يا اخي شكرا، انا ما عملت غير واجبي، ما بدي. بعرف انه ما عملت غير واجبك، بس هدول مكافأة لك. بعدين يا اخي الرسول صلى الله عليه وسلم قبل هدية، انت ما رح تقبلها؟ كتر خيرك يا اخي شكرا. خير الله، ولو بالعكس انت اللي كتر خيرك، انقذت بنتي. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام، شكرا. تعي يا بابا تعي نطلع على البيت. كنت منيحة؟ ايه بابا. والله اجوا بوقتهم، كان بدي ادفع ايجار البيت. ويرزقكم من حيث لا تحتسبون، الحمد لله يا ربي، الحمد والشكر لك.